والله حيلك يا حبيبي. فيكم الاكثر، الله يحفظكم يا حبيبي. شنو برايك بهيك اجواء البصرة الجميلة؟ لا كيف ولا لا، دخلت بغير عالم. هاي الفترة اللي جيت بيها انحسبت من حياتي، ودخولي للبصرة يعني حياة ثانية، حياة ثانية، والحمد لله والشكر. يعجز الوصف، يعجز لساني عن وصف البصرة. السلام عليكم، شلونكم يا حبيبي؟ شلون الصحة؟ ما على اليوتيوب، تحبون تطلعون على اليوتيوب؟ والديك يا حبيبي. شنو رايك بهذه الاجواء والكرنفال العظيم الموجود بالبصرة؟ الله حلو بالعراق وبالبصره تصير احلى واحلى. ان شاء الله دوم احلى واحلى. شنو الرسالة اللي عز الله، عز الله. حلوة قلبك. الله يحفظك، اي نعم. الله يسلمك. وبيكم الاكثر، الله يحفظكم يا حبيبي. بن مهلي يا حبيبي، الله يبارك فيك والله حيلكم، حياكم الله. هلا يا اخوي، يسلمكم ويعزكم. هلا ومرحبا، الله يسلمك ويعزك، الله يبارك فيكم. حياك الله. اعزائنا المشاهدين، ها. تفضلوا ويانا. زاد فضلك يا حبيبي، الله يبارك فيك، الله يعزكم يا حبيبي، الله يوفقكم، الله يبارك فيك، تسلم عينك يا حبيبي، الله يبارك فيكم ويحفظكم. الله يسلمك يا أخي. اعزائي المشاهدين، هاي اجواء البصرة. بن مهلي، الله يبارك فيكم. يعني قاعد تشوفوها ناس ما قاعد نعرفهم، متى نعرفهم خلاص ويجون ويهلون ويمرحبون بينا. هذا شجاعة العراق، ما اقول كرم العراق لانه الكرم شجاعة، والحمد لله والشكر. فاريدكم تصعدون هذا الفيديو، ورجاء اخوي هذا طبعا مو مسألة بانه يصعد الفيديو او ما يصعد ما اعرف ايش، بس نريد نوصل رسالة للوطن العربي شنو هم العراق وشنو البصرة بالذات. يلا حبايبي. ان شاء الله، ان شاء الله وصل صوتنا، وان شاء الله طلعنا الصورة الإيجابية الحقيقية اللي يمتاز بها العراق والعراقيين. السلام عليكم، الله يبارك فيك. الأجواء من داخل البصرة أعزائي المشاهدين. السلام عليكم اعزائي المشاهدين ورحمة الله وبركاته. ما زالت التغطية الاعلامية مستمرين بها الحمد لله والشكر من شمال واسط الى ان طبينا الى ارض البصرة الفيحاء، فالتقينا ويا العم العزيز الشيخ ابو محمد، الله يبارك فيك عمي. السلام عليكم. وعليكم الله يبارك السلام فيك ورحمة الله ويحفظك. وبركاته. الله يبارك فيك ويحفظك ويسلمك. انت حاليا على اليوتيوب على قناة ابو ود السلطاني، شو تحب توجه للوافدين العرب الارض البصرة؟ احنا اول مرة اهلا وسهلا بكم. وبيك الاكثر، الله يبارك ومجيكم فيك. الارض البصرة الفيحاء وعراق الرافدين ان شاء الله، ونرحب بضيوفنا من دول الخليج وبصرتهم هاي وهم عراقهم، هذا العراق لهم ان شاء الله، وعراق الخير والبركة والمحبة والكرم. هذا عراق العزيز من ارض الرافدين الى ارض البصرة الفيحاء، ونكون بيوتنا مفتوحة وقلوبنا مفتوحة لضيوفنا الاجلاء من دول الخليج وباقي الدول العربية كافة. واهلا وسهلا، نقول لهم واحدة فراش وواحدة غطاء لكم ان شاء الله. تسلم عينك يا حبيبي، انتم اهل الكرم واهل الضيافه. ممنون. حقيقة اهل البصرة رفعتوا راس العراق والعراقيين، شكرا لكم. ممنونين. وكنتوا واجهه للشعب العراقي اجمع، شكرا لكم والله يوفقكم ويحفظكم ان شاء الله. ممنونين، ونقول لهم هذا بلدكم ان شاء الله الثانيه، دول الخليج والدول العربية كافة ان شاء الله، واهلا وسهلا بهم ان شاء الله. بكم الاكثر، الله يحفظكم. شكرا لك واخذنا من وقتك عمي العزيز. وبالخدمة. والله خادم ربك. شرفتونا بهذا لقائكم ان شاء الله. أنت الشرف. ممنون ممنون. الله يبارك ممنون. فيك ويحفظك يا ممنون. حبيبي. ممنون. اعزائنا المشاهدين، وظلينا متواصلين وياكم، وانتم تعرفون انطلاقتنا على الدراجات الهوائية من شمال محافظة واسط قضاء العزيزيه وصولا للبصره، ووصلنا احنا اليوم مواصلة 12 يوم مستمرة بهذا الكرنفال اللي صار من ارض البصره. اعزائنا المشاهدين، اليوم التقينا ويا مجموعة طيبين من العراقيين، الله يحفظهم، من مختلف المحافظات، من تكريت ومن سامرة ومن البصرة ومن المحافظات البقية. الله يبارك بكم ويحفظكم أجمعين ويوفقكم إن شاء الله، والله يديم اللحمة ويديم الخوة والمحبة من شمال العراق إلى جنوب العراق، من كرد وعرب وسنة وشيعة ومسيح وتركمان والكل والكل بدون استثناء. الله يحفظنا ويديم لمتنا، الشباب الحاضرين من مختلف محافظات العراق. الله يديم الوحدة والله يديم المحبة والتآخي، يحفظكم الله أجمعين. ان شاء الله ماكو فرق، بس بالبداية نلتقي بالشيخ ابو غيث، الله يحفظك. السلام عليكم شيخنا. ورحمة الله وبركاته. الله يبارك أهلاً بعمرك. وسهلا بك حبيبي، حياكم الله. تحيا والدوم، الله يبارك بيك ويحفظك. بسم الله الرحمن الرحيم. مبارك الشعب العراقي بهذا الاحتفال الكرنفال خليجي 25 في محافظة البصرة، كما أتقدم بشكر جزيل إلى جميع المسؤولين المقيمين على هذا التجمع الخليجي في محافظة البصرة. في الحقيقة ولأول مرة بالعراق نشوف احنا توحيد لجميع المحافظات العراقية وتواجدها في محافظة البصرة، ونشكر كرة القدم اللي جمعت الوحدة الوطنية. واليوم شرفنا باخوتنا من صلاح الدين ومن سامرة واخواننا من محافظة بابل العزيزة، فأهلا وسهلا بهم وحيا الله الجميع. الله محيي اصلك حياكم الله، أهلاً وكرمك وسهلاً بكم. وطيبك يا الله حبيبي. يحفظك يا حبيبي. الله يحفظكم يا عمري. اهلا وسهلا بكم، محافظتكم وبيوتكم البصرة تشرفونا. انت الشرف. واهلا وسهلا بكم، وشرفتونا بزيارتكم، ونشكر كل من قام وساهم على انجاز هذا الصرح العظيم، تسهيل او انجاز هذا الصرح العظيم الى الصرح الرياضي الذي انجز في العراق وبخصوص محافظة البصره. وشكرا شكرا جزيلا، اهلا وسهلا بالضيوف الكرام. وبيكم الاكثر، وحقيقة كنتم اهل البصرة واجهه للشعب العراقي ورفعتوا راس العراق والعراقيين. بعد 43 سنة كأس الخليج يعود إلى العراق. سنة 79 أقيم في العاصمة بغداد، و2023 في محافظة البصرة. صحيح والله صحيح. نعم. احسنت شيخنا، والله يبارك بيك، وان شاء الله دوم العراق على تقدم ان شاء الله. اولا شكرا لله سبحانه وتعالى، شكرا لاهالي البصرة، شكرا على موقفهم المشرف، على كرمهم، على عزوبيتهم. احنا اخوتك من اهالي الحلة يم عمامنا عشيره عنزه. على راسي. واليوم الموقف المشرف من عندهم طبعا هذا ما ينسي. وشكرا للبصره اكرر للمرة الالف طبعا. اهلا وسهلا. بالله يعني الموقف، الملقى، الاستقبال بالسيطرات بالشارع، الاهالي احنا نمشي يقول تفضلوا هاي بيوتكم. زين هذا موقف ما ينسي، ان شاء الله يعود عليهم كل سنة وكل عام. امين. شكرا لهم. امين. شكرا. آمين. الله يحفظك. قيام بطولة الخليج 25 بالبصرة هو استحقاق لأهل البصرة، لأن هذا المكان الحقيقي لهم. مكانتهم ومعزتهم وكرمهم وضيافتهم، وهذا الله سبحانه وتعالى جازاهم بأن تكون 25 بالبصرة. نسأل من الله سبحانه وتعالى أن تكون انطلاقة للعلاقات الأخوية بين المحافظات، بين الدول الخليجية، وأن تكون هذه بذرة أمل أنه يرجع العراق بقوة للعالم العربي والخليجي خاصة، وإن شاء الله نجعل أن تكون هذه لم شمل كل العراقيين بوجود هاي الوجوه الخيرة وهذا الكرم وهاي الضيافة، وإن شاء الله يا ربي تتكلل كل البطولة بالنجاح ويتحقق حلمنا كلنا أنه تكون بطولة ناجحة بكل المقاييس. امين، احسنت، الله يوفقك. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا اليوم ضيوف في البصرة وتكرمنا من هالبصره. احنا من ابو قيس، احنا من ابو قيس. ابو قيس، موقفك مشرف، موقفك في كل اهل العراق. احنا عرفنا ان صلاح الدين جايين، انا عضو اتحاد صلاح الدين، اجيت هنا وتشرفت ابو قيس. ابو يعني كويس والله العظيم، واحنا ما عاد الحمد لله يا رب. ان شاء الله يا رب يدوم الافراح ويدوم المسرات في العراق، وان شاء الله فتحه خير يا رب. واحنا بالعراق ما عندنا غير الطابة، ما عندنا شيء. فاحنا الحمد لله ربي، ان شاء الله فاتحة خير للعراقيين وكل العراقيين ان شاء الله، على الخليج وعلى العرب، على كلنا ان شاء الله. الحمد لله وشكرا. الحمد لله، احسنت، الله يوفقك ويحفظك. محافظ صلاح الدين، محافظ البصرة، كلها بيوتكم ان شاء الله. ان شاء الله حجينا. خلي يسمع العالم العربي إن شاء الله. وخلي يسمع دول العالم. صلاح الدين. شوفوا اليوم الاعلام المغرض واللي يحاول تسقيط للعراق، اليوم احنا بمحافظاتنا كلنا ملتمين. شاء الله. وحقيقة حقيقة كل من ساهم شاء الله. بانجاح هذا الكرنفال العظيم من ارض البصرة، حقيقة عكس صوره ايجابية على الالفة والخوه والتكاتف ما بين اطياف الشعب العراقي. شكرا للعراقيين اجمعين وشكرا لاهل البصرة خاصة. بسم الله الرحمن الرحيم. نرحب بجميع الأخوة العراقيين من جميع المحافظات وأخوتنا الخليج، وأهلا وسهلا بكم. هاي البصرة ترحب بكم كلها، أخوتنا إن شاء الله، وإحنا إيد وحدة وشعب واحد وما يفرقنا أي شيء إن شاء الله. امين امين. أهلا وسهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. نرحب باخواننا من كل المحافظات، وخاصة اللي جونا اخواننا من اهل صلاح الدين، واخواننا من اهل محافظة بابل، واخوتنا الخليجيين، اهلا وسهلا. قدام لكم بيوتنا كلها بخدمتكم. عامرة دوم ان شاء حياكم الله. واهلا وسهلا، حياكم الله. اخواننا من كل دول العربية، 100 هلا بكم. وبيك الاكثر، الله يبارك حياكم. فيكم ويحفظكم ان حياكم. شاء الله، حيا والدوم ان شاء الله. ابو استاذ عايد العبادي. على راسي استاذ عايد. سيد حيدر الغرابي. سيدنا الغالي، الله يبارك فيك. شرفنا، اهلا وسهلا. انت الشرف يا حبيبي، الله يوفقك ويعزك. ممنونين. الله يبارك بكم اجمعين، الله يحفظكم ويسلمكم ان شاء الله. الله يعزك يا حبيبي. هاي ما زالت التغطية الإعلامية من داخل البصرة، وإن شاء الله مستمرين وياكم حبايب قلبي، والله يحفظكم إن شاء الله. حياكم الله كلنا. حياكم الله وشكرا لكم، واخذنا من اوقاتكم يا حبيبي، الله يوفقكم، تسلم يا حبيبي. هذا جزء مصغر من محافظة البصرة. الف هلا. السلام عليكم بالمهلي يا حبيبي، الله يوفقك ويعزك، الله يبارك بيك ويحفظك. نعمة نعمة، يديم البركة والمحبة. اهلا وسهلا. الله يعزك، شو توجه كلمة للوافدين للأرض البصرة من داخل وخارج العراق؟ والله اهلا وسهلا بهم قبل كل شيء. هي محافظتهم، هي مو شيء غريب على البصرة بالكرم والطيبة. وثلاثة أنعام. وكل من يجينا من هاي المكانات، من هاي المحافظات الحلوه، اهلا وسهلا به. بالمهلي. حياكم الله. تحيا والدوم يا حبيبي، الله يوفقك ويعزك. هذا تعيش يا حبيبي، الله يوفقك. هذا جزء بسيط نعرض لكم من داخل أجواء محافظة البصرة. شكرا لكم. اسم المحل؟ ازياء بوك. ازياء بوكو، احنا مو للدعايه لكن حقيقة. وهم مسويها دعاية، هي مو يستاهلون. بس هم مسويها دعاية. رحم الله. اللي اهل البصرة هنا بعد يعرفون. والنعم. الازياء بوكو مو؟ ازياء بوك. شكو واحد يتعنى. الحصر انا في جنوب العراق. والنعم، الله يسلمك. نعم. اللي يجي للبصره يجي لهذا المحل وتشوفون كرمهم وطيبهم واخلاقهم واصولهم. تسلم يا طيب. والحمد لله واشكر، تعامل حلو واخلاق طيب من كلها، يعني يعجز لساني عن وصفهم، الله شاهد، ومو مجامله، الله يطيب اصلك. فليجي وما يمر لهذا المحل فهو خسران، لانه ما شاء الله نشكر كل من قام وساهم بهذا الدور، خلانا نتعرف على هاي الناس الطيبة والحلوه. اي بالله. اللي اجونا من المحافظات الشمالية والوسطى والجنوبيه والغربيه، واهلا وسهلا بهم. والله احنا فرحانين، الله شاهد، مو فرحانين بس بالخليجي، فرحانين شفنا هاي الناس الطيبة واللي عرفتنا وعرفونا شنو احنا، واهلا وسهلا بهم. والله تستاهلون. هذا اقل شيء قدمه لكم. ورفعت راس، رفعت راس، والله رفعتوا راسنا. الله يبارك فيكم ويحفظكم ان شاء الله. يعني حقيقة اللي يوصل لهنا الازياء بوكو هو الوكيل الحصري في جنوب العراق. حقيقة اللي يوصل هنا يشوف التعامل مو مشكلة، هو وين ما تروح اكو الازياء وموجودة الملابس، لكن وين ما تصير التعامل طيب وباخلاق وبكرامه وكرم، حقيقة هو اللي يجذب الناس لهم. هذا كرم البصرة، وهذا كرم الشاب البصراوي والشيوخ البصرة، الله يحفظهم. وهذا جزء مصغر من شعبنا شعب العراق. شكرا للمشاهدة أعزائنا المشاهدين، دمتم طيبين وفي أمان الله.